يا جماعة هنا رانا مقبونين، رانا كي الكيكوطة المضغوطة الصفارة ومضغوطة على جدنا، ما عندناش منين نتنفسوا يا مخلوق. رانا دايرين كالجبانة، يجي الوالي خطرة في العام ولا عامين دا يقرا الفاتحة وما يقراهاش بخلنا بها. يا مخلوق راه عندنا مواهب، راه عندنا حقوق، راه الرسول صلى الله عليه وسلم وصى قال لكم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. احنا وين راح الراعي؟ يا ترى حاجة اللي تقومها تقومك، يا ترى احنا رانا نطالبوا بالعدل. احنا ما قلنا له جيب لنا حاجة خاطياتك، احنا كي يجي قطر ميم واحد بارك يدير القرعة ويدير العدالة، والله ما نزعوا، والله ما نزعوا. ولكن كي تعود تتقننت وكي تعود تتشمات راه مش هذه الخدمة، هذا راه خدمة راديه يسموها الخدمة الراديه. وكاينه ناس راه ما عندهاش شخصية. يا الرسول صلى الله عليه وسلم قال يجب ان لا يكون الانسان امعه، لازم كل واحد شخصيته. اعطيني الدليل، اعطيني برهان، اتوا برهانكم ان كنتم صادقين. احنا.